نازان. خربطنا بالاكياس. هاد الك. هلا اللي انتبهت له. لا تفكري اني ما بعرف وجعك حبيبتي نازان. حكينا من قبل نحن، أنا وأنتي ضحيتين لنفس القدر. ليش ما بعرف معنى أنه تخسري حدا بتحبيه، ومعنى الدم اللي بيروح هيك على الفاضي. بس يمكن قدرنا هيك بده. يا فوز أخي، مو بإيدي أخي.